نحاولوا نتعرفوا على لي فورم انديتيرميني. بالنسبة للفورم انديتيرميني عندنا 4. الأولى هي بلس لانفيني بلس موان لانفيني، إذا ميمكنش نجمعوا هاد النهايتين. والثانية هي 0 على 0. 0 على 0 فورم انديتيرميني، هي بلس لانفيني موان لانفيني سور بلس ولا موان لانفيني، سيتادير لانفيني على لانفيني، ميمكنش نحسبوا النهاية مباشرة. كذلك 0 في بلس وموان لانفيني، كذلك ميمكنش نحسبوا النهاية مباشرة. إذا باش نتخلصوا من هاد لي فورم انديتيرميني غنتعرفوا على بعض التقنيات. Les techniques idéales pour lever des indéterminations. Premièrement, la factorisation. إذا نحاولوا نديروا التعميل، إما تعميل مباشرة أو باستخدام قسمة إقليدية. ثم multiplier par le conjugué، جداء المرافق. ثم changement de variable، تغيير متغير. puis théorème de comparaison، كنستخدموا التأطير. ou bien le nombre dérivé avoir à la dérivation، غنشوفوا هذا le nombre dérivé في درس الاشتقاق. بالنسبة لأول فورم انديتيرميني هو 0 على 0. إذا باش نتخلصوا من هذا الفورم انديتيرميني، أول طريقة أو تقنية غنتعرفوا عليها هي فاكتوريزاسيون. دونك بالنسبة للفاكتوريزاسيون، إذا كان عندنا دو بولينوم بي اي كيو، حيث بي دو أ إيكالا كي دو أ إيكالا 0، دونك كنديرو قسمة إقليدية. Donc, P de x égale à x moins 1 R de x et Q de x égale à x moins 1 G de x. كنعملو ب x ناقص a، حيث a هو الغسيل ديال لي دو بولينوم P et Q. إذا كنعملو ب x ناقص a إما بالتعميل المباشر أو كنستخدمو القسمة الإقليدية. إذا باش نتعرفوا على هذه الطريقة هذه غنجاوبوا على بعض الأمثلة. المثال الأول، la limite lorsque x tend vers 1 de 2x au carré moins x moins 1. إذا إلا جينا حسبنا هذه النهاية مباشرة غنحصلوا على جوج ناقص واحد ناقص واحد مقسومة على واحد ناقص واحد. إذا غيعطينا 0 على 0. إذا 0 على 0 فورم انديتيرميني. إذا باش نتخلصوا من هذا الفورم انديتيرميني غنستخدموا لا فاكتوريزاسيون. نستخدموا لا فاكتوريزاسيون ديريكت ولا نستخدموا لا ديفيزيون إيكليديان، إما نديروا التعميل مباشرة أو نستخدموا القسمة الإقليدية. نحاولوا نذكروا بالقسمة الإقليدية. مثلا عندنا 2x au carré moins x moins 1 divisé par x moins 1. كيفية طريقة استخدام قسمة إقليدية؟ أولا عندنا 2x à la puissance 2 نقسموه على x غادي يعطينا 2x. 2x au carré divisé par x égale 2x. هاد 2x غنضربو في x غادي يعطينا 2x ونغيرو الإشارة. كذلك 2x fois moins 1 égale moins 2x ونضربو في moins غادي يعطينا plus 2x. ثم نجمعو بين التعبيرين. 2x au carré moins 2x au carré غادي يعطينا 0 وناقص x زائد جوج x غادي يعطينا x. نهبطو ناقص واحد. دونك x ديفيزي باغ x غادي يعطينا واحد. إذا واحد في x غادي يعطينا x وواحد في ناقص واحد غادي يعطينا واحد. ثم نقلبو الإشارة نجمع التعبيرين بجوج غادي يعطينا في الأخير 0. إذا لابد خاصو يعطينا 0 لأن واحد هو جذر لهذه الحدودية. دائما خاص يكون عندنا خارج هو 0. إذا تعميل 2x au carré moins x moins 1 هو x ناقص واحد fois 2x plus 1. ثم نختزل x ناقص واحد نعوضو x بواحد غتعطينا جوج x زائد واحد هي جوج زائد واحد هي 3. بنفس الطريقة نجاوبو على المثال الموالي. إذا x tend vers moins 1 x plus 1 sur 3x au carré plus 4x moins 1. أول شيء نعوضو x بناقص جوج غيعطينا ناقص جوج زائد جوج غادي يعطينا 0. كذلك في البسط غيعطينا 3 في ناقص جوج أس 2 زائد 4 في ناقص جوج ناقص 4 غادي يعطينا 0. دونك 0 على 0 فورم
انديتيرميني. اشنو كنديرو؟ كنستخدمو نفس الخاصية السابقة، إذا كنستخدمو القسمة الإقليدية أو التعامل المباشرة. إذا يساوي لا ليميت لوغسكو إكس طون فيغ موان دو إكس بلس دو سور إكس بلس دو، كنعملو ب إكس ناقص أ كتعطينا 3 إكس موان دو فوا إكس بلس دو. كنحصلو على هاد الخارج باستخدام القسمة الإقليدية. إذا كنختازلو بإكس زائد 2 كتعطينا في الأخير لا ليميت لوغسكو إكس طون فيغ موان دو 1 سور 3 إكس موان دو. نعوضو إكس بناقص جوج غتعطينا واحد على 3 في ناقص جوج هي ناقص 6 ناقص جوج هي ناقص 8. إذا يساوي ناقص واحد على 8. بالنسبة للنهاية الموالية لا ليميت لوغسكو إكس طون فيغ 3 إكس على بويسونس 2 موان 5 إكس بلس 6 سيغ إكس أو كاري موان 9. دونك لا فاكتوريزاسيون ديال البسط هي x موان 3 فوا x موان 2. لا فاكتوريزاسيون بالنسبة للمقام هي متطابقة هامة إيدونتيتي غوماركابل x موان 3 فوا x بلس 3. نختازلو ب x موان 3 ثم نعوض x بثلاثة غتعطينا 3 ناقص جوج هي واحد و 3 زائد 3 هي 6. إذا النتيجة هي واحد على 6. الطريقة الثانية باش نتخلصو من فورم انديتيرميني صفر على صفر، إذن هي ملتيبليي باغ لو كونجوغي. لو كونجوغي دو أ بلس بي إي أ موان بي. إمتى كنستخدمو هاد الخاصية؟ إلا كان عندنا غالبا الجذر في النهاية. إلا كان عندنا جذر في النهاية باش نتخلصو من الجذر كنضربو في المرافق. إذن بالنسبة للنهاية الأولى لا ليميت لوغسكو إكس طون فيغ 1 دو غاسين x موان 1 موان 2 سور x موان 1. إذا غنضرب في المرافق باش نتخلصو من الجذر. إذا هو جذر 5x ناقص 1 زائد 2 هذا هو المرافق ديال هاد التعبير. إذا لا ليميت لوغسكو x طون فيغ 1 دو غاسين 5x موان 1 موان 2 فوا لا غاسين دو 5x موان 1 بلس 2. دونك لو كونجوغي دو موان سي بلس. بنفس العدد اللي ضربناه الفوق نضربو في المقام فنحصل على la limite de x tend vers 1 la racine de 5x moins 1 au carré moins 2 au carré égale la limite lorsque x tend vers 1. Donc on a la racine de 5x moins 1 à la puissance 2 égale à 5x moins 1 moins 2 à la puissance 2 c'est 4. Et ensuite, moins 1 moins 4 égale à moins 5. Et on factorisé par 5 facteur x moins 1. من بعد نختازلو ب x ناقص 1 on simplifie par x moins 1. إذا النتيجة هي la limite lorsque x tend vers 1 de 5 sur la racine de 5 x moins 1 plus 2. نعوضو x ب 1 غتعطينا 5 fois 1 c'est 5 moins 1 c'est 4, la racine de 4 c'est 2, 2 plus 2 égale à 4. Donc le résultat est 5 sur 4. Lorsque x tend vers 4 de x moins 4 sur racine de x moins 2. إلا عوضنا x ب4 غتعطينا 4 على 4 يعني 0 وجذر 4 هي جوج ناقص جوج هي 0. دونك فورم انديتيرميني غنستخدمو هاد الطريقة هادي. إذا المرافق ديال جذر x زائد x زائد جوج إذا غنضربو جذر x زائد جوج في البسط وجذر x زائد جوج في المقام. النتيجة هي جذر x أس 2 ناقص 2 أس 2. جذر x أس 2 هي x ناقص 2 أس 2 يساوي 4 ثم نختزل ب x ناقص 4. إذا غيبقى لنا لا ليميت ديال جذر x زائد جوج ثم نعوضو x ب4 غتعطينا جذر 4 زائد جوج هي 2 زائد 2 يساوي في الأخير 4.